انا. حجي بقرا منو حجي؟ ميمي. يا ابوي، قلبي قلبي. ميمي، ميمي يدعي لك. شلونك؟ شو اخبارك؟ بن عباس علي، بن عباس علي من خسرون العراق وعلى موتك حلال. اشقك شق اللي. موت من؟ لا. موتك اني وروح امي. شلون يقول كذا؟ شلون تقول؟ انت دعيت لنا لو لا؟ دعيت من عمره، وان شاء الله، ان شاء الله العراق يفوزون. ان شاء الله اليوم، ان شاء الله. ميمي، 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 بالقران يدعي لكم. حجي. ايه حجي، حجي، عم انا اقول لك صدق صدق. صدق، قل له قول يا الله. حجي، هسه انت حجي لو شيخ؟ أوه، شو اسمه؟ حجي لو شيخ؟ لحد الا قل العجينة عليك. لا يا عجينه، هو شيخ عجينه. انا شيخ باقي، شيخ العام، يا اجل يا ضيف. لا عجينه عجينه. لا، لا. عجينه، لا عجينه. إيه، خسروا على خسروا كب العباس. سيد جلال، سيد جلال يفتر بالعمره، تعب، يفتر بالعمره، ذب مالته، قال اريد اصلخ اليوم بالعمرة، رب ما خلقني شلون عابس. فضحتنا، وين فضحتنا؟ قل له وين ميمي؟ يلا يلا يلا. على كيف حجي، على كيف، على كيف، راس عامر. اي هذا.